أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الفجار. كلا إن كتاب الفجار. إن زبر को खींचना नहीं है. إن كتاب الفجار. كتاب الفجار لفي سجين. لفي سجين. وما أدراك. وما أدراك. وما أدراك. وما أدراك. وما أدراك. وما أدراك. ما سجين. ما سجين. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون. الذين يكذبون بيوم الدين. بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إلا كل معتد أثيم. معتد عسيم. أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. أساطير الأولين. أساطير الأولين. أساطير الأولين. सीन को नहीं मोटा करना. أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.